السلام عليكم، جمعة مباركة علينا وعليكم، باش كنتمنى ان شاء الله بشي رزيق طول العمر. نتوما راكم مزيانين؟ والله العظيم توحشناكم وغبرنا عليكم غبرة هادياكم، حنا توحشونا. ايوا اش كتعاودوا؟ حنا والله العظيم الا توحشناكم، ويعني كنا عائلة، يعني انا ما كنتش زعما عائلة حنايا، ماشي زعما عاد كنت كنحسبكم عادي كتفرجوا فيا ولا. المهم اخوتي المشاهدين الحمد لله، المهم نتوما راكم بخير بعدا، العائلة الوليدات الله يحفظكم وينجيكم اخوتي. المهم احنا رجعنا اخوتي اليوتيوب، ولكن احنا رجعنا ولكن غادي نرجعوا يعني بواحد المحتوى واحد اخر، واحد هذاك الشيء اللي كنا كنديرو راه ما غاديش نبقاو اخوتي كنديروه، صافي ما عندنا لاش، كما كتقولوا المغاربة كما كيقولوا ما عندنا لاش. المهم كنشكر بزاف ديال الاصدقاء كانوا كيعيطوا لنا في الواتساب في التليفون، والله العظيم بزاف كيقولوا لنا علاش غبرتوا توحشناكم وهادي. المهم معليش كنا حنا مشغولين، كنا كنوجدوا لواحد المفاجاة. المهم هادشي اللي غادي نقول لكم اخوتي، وتحية لكم كبيرة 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 بزاف بزاف من القلب الخالص، من طنجه حتى للكويره اخوتي. وهو خليتيني ما نقول هادشي اللي كاين. احتراماتي للمشاهدين ديالنا العزاز، تبارك الله عليكم، وراه توحشناكم والله، ما عرفت نتوما واش توحشتونا ولا لا. لا المهم توحشونا. المهم كاينين اللي كيعيطوا لنا كيبانوا لي توحشونا، يعني تحية للمشاهدين ديالنا العزاز، شحال من واحد باقي كيتصل بينا وعندنا الحمد لله يا ربي، وشكرا لكم بزاف، منهم خويا محمد، منهم با عبد الله، منهم بزاف، منهم عيالات ورجال الله يحفظهم، الدراري الله يستركم. احنا جينا خوتي من جديد، الله تعاونوا مع خوتكم، partagez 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 partagez. تحياتي لكم وجمجمو، انتم كتشوفوا سامية كما العادة ديما منورة، احتراماتي لكم كاملين فيما كنتو. احنا جينا من جديد، يلا مرحبا بكم. انتم كتشوفوا سامية راه مضروبة على كرشها، خصها قال لك ضروري تحطاتي. مرحبا بكم اخوتي المشاهدين فين ما كنتم، مرحبا بكم. بليه باتي قال لك الا ما كانش هاتي قال لك ما تصورش. تبارك الله عليكم اخوتي العزاز، انتم هذا ليكم اخوتي المشاهدين، تشربوا بالصحة والراحة ان شاء الله يا ربي والهنا. المهم اخوتي انتم كتشوفوا، وكنتمناو اخوتي يعني تدخلوا نتوما وديروا لنا تبارطاجيو، يعني المهم انا المهم غادي نديرو محتوى، غادي نقول لكم محتوى زوين، ماشي داك المحتوى اللي كنا كنديرو في الاول صافي، ما بغيناش صافي نبقاو في داك المحتوى، صافي بغينا نبدلو. يعني مزيان بنادم يغير، ما يبقاش شاد غير في نفس الهضرة، نفس شي حوايج تافهين، ما بنادم ما عندنا لاش اخوتي. المهم انا راني فرحانة بزاف بزاف بزاف، وباش المهم غنتلاقى معاكم دابا. وغير رشيد ها هو فين راه رشيد، ها انا رشيد منور، تحية ضروري ديما والله العظيم. شنو غادي نقول لكم، تحية للناس فين ما كانوا، يعني كاينين بزاف مساكن كانوا كيعيطوا لنا ويهضروا معنا وكيقولوا لنا علاش ما بقيتوش، علاش علاش علاش. المهم اخوتي المشاهدين حنا رجعنا وكنبغيكم بزاف والله العظيم، ماشي يعني كنقولها لكم انا باش كنت كندير فيديوهات قلت لكم واحد المرة انا ما كنحسبكمش يعني كتفرجوا فيا عادي ولا، انا درت العائلة كثيرة من هذا اليوتيوب هذا. يعني شوف الكلمة الطيبة، يعني شنو غادي نقول لكم، انا ولاو عندي الاصدقاء بزاف ورشيد، يعني والله العظيم الا ولاو عندنا عائلة اكثر من العائلة اللي عندنا، يعني ما نكذبش عليكم، يعني جبرت بزاف الناس مساكن كيبغيونا. انا في الاول كنت كنقول واقيلا الناس يقدروا يكونوا ما كيبغيوناش ولا ما عرفت، ولكن كنظن اليوم سميرة جات وقيلا بغات تقول شي حاجة غير مع شحال هادي ما تهاودات معكم كما كتقول هي، داكشي باش كنتمنى نكونوا خفاف على القلوب ديالكم والله العظيم. شوفوا انا كنت كنقول لكم شحال هادي انا كنحسبكم عائلة ديالي، ماشي يعني ماشي كنقول لكم تدخلوا تفرجوا فيا بالسيف ولا والله خوتي. شوفوا اللي بغى يتفرج فينا مرحبا، واللي ما بغاش يتفرج فينا والله العظيم من القلب الخالص، يعني ماشي زعما. المهم اخوتي شنو غادي نقول لكم، المفاجاة دابا تدخلوا للفيديو وغادي تجبروها صافي. انا قلت لكم المحتوى اللي كنا كنديروه ما بقاش تمحى، يعني الفيديو الثاني ماشي هذا الفيديو الثاني. المهم اخوتي دابا انا غير بغيت نقول لكم صافي حنا رجعنا لليوتيوب انا ورشيد، يعني ماشي هذا دابا درناه باش نقول لكم حنا رجعنا خوتي، ولكن المفاجاة الكبيرة هي في الفيديو الثاني. يعني دخلوا خوتي وشجعونا. شوفوا باش تجبروا داك الفيديو الثاني، كنتمنى خوتي تشجعونا انا ورشيد. يعني انا شوفوا انا ما كنطلب منكم حتى حاجه، انا غير شجعوني باش نزيد نتشجع ونزيد نستمر في داك الشيء اللي غادي، فهمتيوني. المهم اخوتي، ها الملوي، ها الكيكه، ضرب على كرشها، ضرب على كرشي. وراه الناس كتخدم اخوتي غير على كرشها. بسم الله. ها اتاي، وتحية لعائلتي وتحية للعائلة ديالي كاملة فين ما كانت، لا عائلتي ديال هنايا ديال سيدي عدي ولا العائلة ديالي ديال تازا. وكنبغيكم بزاف بزاف والله لا يخطيكم. وشوفوا انتظروا المفاجاة في الفيديو الثاني اخوتي، وانا كنظن هذيك المفاجاة غادي تعجبكم، انا متاكدة اخوتي غادي تعجبكم والله العظيم. يعني فيها شي حويجات زوينين غايعجبوكم، انا متاكدة. يلا رشيد، وهاد الفيديو الثاني اللي غادي نديروه هاد الشيء راه حنا انا ورشيد، يعني فهمتوني دابا راني انا ورشيد، يعني المفاجاة هذيك ديالنا بجوج بينا ماشي. وكنتمناو خوتي تعاونونا. شنو هو غير ما قلتي؟ ها ما قلتي لهمش، غادي نقول لهم. المهم المفاجاة المهم فيها مشروع اخوتي، مشروع وغادي يعجبكم. يعني فاش غادي تشوفونا انا ورشيد درنا داك المشروع مشيرة دابا عاد يبدا مشيرة. معليش حنايا دابا حنا المغاربة شوف طلبوها كبيرة ولا كبيرة، طلبناها صغيرة ما. المهم اخوتي واحد المشروع على قد، المهم مشروع زوين وغادي يعجبكم، دخلوا تفرجوا غادي يعجبكم اخوتي. وكنبغيكم بزاف بزاف لا يخطيكم. والمهم اللي مازال ما دخل عندنا وما تفرجش فينا يدخل عندنا ويشجعنا اخوتي، واللي داخل عندنا راه كاينين، المهم كاينين موجود الخير تبارك الله. يعني الناس راه كاينين اللي كيبغيونا، رشيد راه كاينين اللي كيبغيونا. انا كنت كنحسب صافي غادي صافي ما بقيناش كنديروا الفيديوهات، راه حتى واحد ما غيسول فينا، ما غيقولوا هاد الناس فين مشاو ولا شنو وقع لهم ولا. يعني كاينين عيالات ورجال تسولوا فينا، يعني الاصدقاء ديال رشيد وانا الصديقات ديالي. وخصكم تعرفوا واحد القضية، انا الصديقات ديالي قد الوالدة ديالي. يعني شوف انا قد الوالدة ديالي وكنبغيهم بزاف بزاف بزاف، وكنبغيكم حتى نتوما خوتي. وتحية لكم كبيرة كبيرة بزاف بزاف، وبغيت الله يسهل عليكم في هاد العواشر يا ربي، واللي عنده شي امنية في قلبه يا ربي تحققها له. وهذا الشيء اخوتي اللي بغيت نوصل لكم اخوتي، وكنبغيكم واحتراماتي لكم اخوتي العزاز. المهم تسناو الفيديو الثاني ياك، وغتشوفوا المشاريع ان شاء الله، وكنتمناو تدعمونا ما تبخلوش علينا باللايكات وكومونتيرات زوينة، كلمات زوينين. هادشي اللي كنطلب منكم اخوتي، والكومونتيرات. وتحية للمتتبعين ديالنا العزاز اللي كيسولوا فينا واللي ما كيسولوش، كلشي راه ماشي مشكل والله. شتي انا عندي بحال انا اللي تبعني الله يرحم له الوالدين، واللي ما تبعنيش الله يرحم له الوالدين. عادي اخوتي والله الا بالقلب الصافي، ما غادي نتقلق ونقول علاش انا ما كيشجعونيش علاش اخوتي. انا المهم كنخلي الراي ديالكم، يعني نتوما الا كنتو باغيين تتفرجوا فينا راه نتوما اللي غادي تبغيو تتفرجوا، ماشي انا عاد نجي ونقول لكم تفرجوا فيا بزاف اخوتي ولا. المهم حنا اللي بغينا نشاركوا معكم المشروع ودير الله الخير، كلشي ديال الله، كلشي ديال الله سبحانه وتعالى اخوتي العزاز. ومن هنا قدام فيما كانت شي حاجة نشاركوها مع خوتنا العزاز، وهادشي اللي كاين اخوتي. المهم غادي تجبروا الفيديوهات عليكم كاملين فيما كانوا خوتنا المشاهدين. شوفوا اخوتي كنوعدكم ما كاين لا مشاكل في هذه القناة لا والو اخوتي، صافي انا وعدتكم دابا.